صباح الخير عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. بون حبوباتي، انا غبت عليكم اليومين هادم، كانت عندي شويه ظروف خاصه، ولادي مرض وانا مريضه، حنا ومرض، جانا البرد، جا المرض معاه. اليوم البنات حبيت نشارككم واحد الوصفه لعل كيما نقولوا نستفادوا منها كل ان شاء الله يا ربي. وجميع واحده عندها كيما نقولوا البروبليم هذا تاع السعال ولا تاع واش اسمه هذاك تاع البلغم ولا الوحايد اللي قلاغ اللي في الصدر تاع الولاد الصغار، راح نستعمل الوصفه هذه نشاركها معاكم باه نستفادوا كل كيف. واش نحتاجوا في الوصفه هذه؟ عندنا العسل، نحتاجوا سن تاع توم كما راكم تشوفوا، غاليتو تغليه في الماء سن هذا تاع التوم. وعندنا زيت زيتون، نجيبوا واحد كيما نقولوا هكا بول ولا غرفيه ولا حاجه، نقشر هذاك السن تاعي تاع التوم، نحيلو واش اسمه القشره تاعو، من بعد نضيف له مغرف تاع عشا تاع زيت، زوز مغارف تاع عشا تاع زيت، ومغرف تاع عسل. العسل هنا الدور تاعو واش هو، راح ندوه كيما نقولوا للصغار يحليلهم، او ميم طون يقضي على كيما نقولوا الطعمه ديك الدقيقه تاع الثوم. نخلط المكونات هذه كل مع بعضها، بعد نحاول نمعسها بالفرشات بالطريقه هذه حتى نتحصل على الواحد هذا المعجون هذا، ولا نتحصل على القوام هذا كيما هكا. صراحه البنات انا يا ولادي استعملت لهم الدواء فرونسي، درت لهم التريتمون تاعهم، ما دار لهم والو، صافي دركا اون سيمين وهما مرض الكبير وزاد مرض الصغير. قلتوا عليه لا ما نروحش ندير لهم الوصفه هذه تاع جدودنا يعني وتاع ماتنا وكل كبرنا بها تاع الثوم والزيت. ديجا كنت من سباق ودرت لهم درت لهم الزيت والثوم، بعد اللي كنت قصرته منها بالطريقه هذه، حطيت الثوم وحطيت الزيت ورقدته فيهم كيما نقولوا مده 48 ساعه، ومن بعد عاودت سخنته ودهنت لهم زدرهم مليح وخليتهم يرقدوا كوميم هكاك وما دار لهم والو. قلت عليه لا ما نحاولش دوكا نوكلهم خير، نعطيهم مغرف في الليل قبل ما يرقدوا دراري، وصباح كيما ينوضوا على كيما نقولوا على الخوا كي تعود كرشهم فارغه قراجمهم كيما نقولوا دايرين، ندو لهم باه يرطب لهم الزدر تاعهم ويخرج لهم كيما نقولوا لي كليغ هذوك اللي عندهم وكلش. هاي البنات هذا هو على ما نتحصلوا دركا نحطوا دو كوتي ونروح نقدموا لولادي ان شاء الله نكونوا استفدتوا من الوصفه هذه ونلقاو ان شاء الله فيها نتيجه. داولوها البنات وديروها، انا راح نداولها لولادي ونرجع لكم الاخبار ان شاء الله يا ربي العزيز. ربي يشفي وليداتنا الكل ويشفي ولاد المؤمنين الكل يا ربي ويصلح فيهم. هذه هي البنات ان شاء الله تكون عجبتكم باش اسمها لا فيديو هذه خفيفه ظريفه، وقلت ما نبخلش على خواتاتي نشاركها معاهم. هذه البنات نقول لكم سلام في فيديو خلاف ان شاء الله. سلام.